مثل العادة معلم، نحن لازم ننظلم ويتاخد حقنا، لازم يعني، ما بيصير، ما بيصير. نحن برشلونة، نحن الملوك معلم، لازم نتوقف بالتحكيم، إن كان بالدوري الأسباني وإن كان بأبطال أوروبا. شوف لي هالفيديو معلم، هذا اللاعب اللي راح بالهجمة واعترضوا كوبارسي وانطرد بالهجمة. ليكو شلون عم يدفعوا لديونج دفع واضح وصريح، فاول 100,000% لازم كانت تنحط. لا كان مشي بهجمة، هو نفسه اللاعب اللي ارتكب الفاول، لا كان مشي بهجمة ولا كان انطرد كوبارسي. بس شلون يعطونا حقنا؟ ما بيصير. عملية دهس متعمد على رجل مارتينيز، الحكم بيسحب الأصفر لمارتينيز، يعني ماشي عم يمثل مارتينيز كان يعني وهو عم يدعس له على رجله لاعب بنفيكا. ضرب بيدري من ورا متعمد بدون وجود كرة، عم يضربه لبيدري، يعني ما في فار لك والله، يعني غريب، يعني والله غريب أمانة. يعني عم تتعاملوا مع برشلونة كأنه عدو لكرة القدم، مع أنه هو حاليا هو الملك المرعب، عم يقدم أجمل كرة بالكرة الأرضية هو برشلونة. يعني لا تخلوا لعيبته تنصاب، حافظونا على اللاعبين. يعني طردتونا لاعب، لو أخذنا حقنا بفاول عادي ما انطرد كوبارسي ولا راح اللاعب لعنده، كانت صارت هجمة إنها فاول. ذكرتوني بضربة جزاء تبع أندريك، لقطوا للزلمة مع الخط. انتبه، ضربة جزاء روح رجع لها 1400 مرة. أندريك بالأصل قبل اللي مسك من عند خط الركنية وضل يشحب اللاعب لقبل ال16 وحطوا له إياها ضربة جزاء، الطابة طلعت برا يعني كرة خرجت من الملعب، جابها أندريك من برا الملعب. بس هن ريال مدريد اللي كل الكرة الأرضية بالتحكيم والمافيا بتشتغل لصالحهم، نحن كل الكرة الأرضية بتحكم ضدنا. يعني فهمونا، يعني فهمونا لإمتى هذا الظلم بده يستمر؟ يعني حدا بس يقول إنه إمتى نحن ناويين نوقف. ما بكفي اللي عم نشوفه بالدوري الأسباني على إيد شريف دريد وحكام الدوري الليغا الفاسدين، نحن بنقول إجينا لهون. بس نفس الشيء معلم، المسيطر هنيك مسيطر هون، هو نفس المافيا اللي مسيطرة على كرة القدم. بيريز رئيس الكل معلم، فريزي هو اللي مسيطر على كل كرة القدم بالكرة الأرضية. أنا من لعبة امبارح تبع ريال ال16 اعطوني اياها وريحوا الافرقه، حطيت لكم فيديو بهذا الموضوع. كل مباراة وكل هدف اللي سجله، يعني حطينا لكم فيديو بالموضوع. يعني فينيسيوس مغطي على مو متداخل باللعبة، متسلل مترين ومسكر على اوبلاك 100% حسبة هدف. مباراتهم من قبل نفسها التغى الهدف لا وقتها غطى اللاعب تبع اتلتيكو، بس هذا لاعب اتلتيكو، هذا لاعب شريف دريد. شفت حبيبي كرة القدم؟ لا لا تخلوا الملك يضل عم يتعرض، بتخسروا الملك، بتخسروا الأداء والمتعة. نحن ملوك المتعة، برشلونة ملك المتعة في الكرة الأرضية. وقت عم تقعد تتفرج لبرشلونة عم تنبسط. اي نعم بالدوري الانجليزي في جمال، بالدوري الايطالي في جمال، بس حتى يعني الناس تستنى مباراة برشلونة. بكل اسبانيا ما في غير برشلونة الناس تتفرج عليه. هداك الفريق الثاني بس جماعته، يعني حتى في كتير من جماعته الزواق لكرة القدم بيجي بيتفرج على برشلونة. ما عم بحكي لك على الحمدوني المتعصب وعم يهز لي بحاله ويقعد يرجف هيك ومدري شو، لا حبيبي، هذا ما بيفتح على برشلونة. عم بحكي على الزواقين بكرة القدم. تابعوني شباب على قناتي على اليوتيوب، حاطط لكم الرابط. share و subscribe ومتابعة و like، والله ما بعرف كل هدول انتم بتعرفون اصدقائي، بس اضغط على الرابط بياخدك على القناة. السلام عليكم.